ايه هو سر النجاح؟ النجاح ما هواش سر، بس في حاجتين بيمنعوك منه، والحاجة التانية اللي انا هقولها هي اكبر سبب في فشل معظم الناس. النجاح سواء في الدراسة او في الشغل او في الحياة عموما مش سر ولا حاجة. انت لو اتفرجت على اي حد من بتوع التنمية الحشرية هتلاقيه بيقولك انك عشان تنجح لازم تحاول وتجرب وجرب تاني وما تستسلمش وتفضل ورا هدفك لحد ما تحققه، والخ الخ من الكلام المعروف ده. طيب هل الكلام ده صحيح؟ فعلا الكلام ده صحيح. مفيش حد بينجح من اول مرة في اي حاجة، لازم فعلا تفضل تحاول وتحاول لحد ما تنجح، ودي فعلا طريقة مضمونة للنجاح. انت حتى لو بتحاول تعمل حاجة نسبة احتمال نجاحك فيها 1% بس، اللي هي نسبة قليلة جدا، في ناس بيفكروا ان 1% دي معناها مستحيل، لكن الانسان الناجح لما بيسمع 1% دي بيفهم منها انه لو جرب 100 مرة اكيد في مرة من ال100 دول هينجح، وده حقيقي فعلا. طب ده النجاح طلع سهل قوي اهو، دي وصفة سهلة، دي وصفة هايلة. بس استنى هنا، لما هي سهلة قوي كده ليه مش كل الناس ناجحين؟ لسببين. اول سبب، وطبعا السبب المنطقي والمفهوم، ان مش كل الناس عايزين يبذلوا المجهود ده كله علشان ينجحوا. معظم الناس بيحلموا بالنجاح وفاكرين النجاح هيجي لهم بالساهل في مكانهم وهم قاعدين، وبالتالي دول هيفضلوا عمرهم كله متغطيين وبيحلموا بالنجاح ومش هيشوفوه ولا هيشوفوا ريحته لما يشوفوا حلقة ودنهم. السبب التاني واللي ناس كتيرة مش فاهماه واللي بيخلي معظم الناس ما بيجربوش حتى ان هم يوصلوا للي هم عايزينه، ان هم عايزين يحتفظوا بالراحة اللي جواهم من وجود احتمال النجاح لو انهم جربوا. زي قطة شرودنجر كده، مجانين الفيزياء والكوانتم ميكانيكس مسا. اللي مش فاهم ايه قطة شرودنجر يدور على جوجل، ولو ما عرفش يقول لي في التعليقات وانا هقول له. يعني هو عايز يحافظ على حالة ان هو مش ناجح بس برضه مش فاشل، هو بس ما جربش ومحافظ على موقفه كده وهو واقف في الاوفسايد. اكيد كلنا عدى علينا الصاحب اللي بيقول لك انا لو نزلت الجيم هبقى زي البيج رامي وهاكلكوا كلكم، او اللي بيقول لك ده انا لو كنت حطيت الدراسه في دماغي بس كنت طلعت رائد فضاء، انا بس مكسل شويه. دي الحكايه كلها. لا، هو مش مكسل، هو خايف يجرب احسن يفشل، وبدل ما هو ولا ناجح ولا فاشل يبقى فاشل فعلا. و90% من النجاح بيكون في انك تعدي مرحلة الخوف دي وتجرب، ولو جربت ولو مرة واحدة بس انت كده خلاص اتغلبت على خوفك وهتقدر تجرب تاني وتالت لحد ما تنجح. بس كده، ادي سر النجاح. لو الفيديو ده نفعك لايك وفولو. سلام.